باسلوب ازاي؟ والاسلوب الطريقه. اذا القارئ مش صوت حلو بس، ده القارئ ده مفسر وواعظ وبيقول كل ده ويظهر بصوته. في برضه حاجه قلتها لاولادي كلهم، في حاجه اسمها التوكيد اللفظي باعاده الفعل. واذ قال ابراهيم، مين اللي قال؟ سيدنا ابراهيم. واذ قال ابراهيم رب ارني كيف تحيي الموت، قال اولم تؤمن، مين اللي قال؟ الله. ربنا. ولم يوضح، النص لم يوضح، صح؟ انما دورك ان انا اظهر لك ان اللي قال كده ربنا. انما انا لو قلتها بنغمه واحده فتعتبر قال دي توكيد لفظي، والكلام كله يعود على لسان سيدنا ابراهيم. يعني هو مش مجرد قارئ بس، ولكن لا. مجرد فاهم لما يقرأه. لازم طبعا يكون فاهم عشان اوصل ومش فاهم يعني ايه اللي بيتحدث، فيقدر يستخدم هنا المقام المناسب. تمام. نعم. ده القرآن، القراءة والنغم والمقامات دي فلسفة. لا أقول لهم على حاجة يمكن قلتها في أول محاضرة، وكنت قلت لهم يعني لا يعني في آية في القرآن لو أنت مركزتش في القارئ، مركزتش فيها واستخدم أسلوب صح، اللي قاعد يفكر ينسبها لله، ومش هو اللي قالها. اللي قالها فرعون، زي في سورة طه، اذهبا، يبقى مين اللي بيتكلم؟ ربنا. بيقول لموسى وهارون، صح؟ قال، يبقى مين اللي بيقول؟ موسى وهارون. قال، يبقى ربنا اللي بيقول. قال، يبقى موسى وهارون، صح؟ وفجأة يقول لك ايه؟ قال فمن ربكما يا موسى. مين اللي قال قال فمن ربكما يا موسى؟ ما احنا متفقين قاعدين قال يبقى ربنا، قال يبقى موسى وهارون، وبعدين فجأة يقول لك ايه؟ قال. لو انا سلمت ان هي واستخدمت نفس النغمه هينسب السؤال ده ان ربنا اللي بيساله لسيدنا موسى، بيقول له ها من ربكم يا موسى، بياكد المعلومه. لا، ده فرعون اللي بيسال. يبقى لازم استخدم اسلوب تاني، احساس تاني، اداء تاني، نغم تاني، اظهر للمستمع ان ربنا اللي مش بيقول كده، ده هم راحوا. لان القران ما مهدش وقال ثم ذهب الى فرعون وتلاقى واتقابلوا، مفيش تمهيد. يبقى ده دور القارئ انه يوصل ان ده اللي قال كده فرعون مش ربنا.